السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني. اليوم في الدرس الرابع إن شاء الله من سلسلة فورماسيون يونيتي برو اللي كيقدمها موقع e-6cours.com. إن شاء الله في هاد الدرس هذا غادي نشوفو كيفاش نديرو في البروغرام ديالنا لا ريديرجونس، حيت لا ريديرجونس شي حاجة مهمة جدا. دونك غادي نشوفو الأنواع ديالها. المهم هادي لا ريديرجونس الشكل ديالها بحال هكا كيكون احمر، دونك حتى كنوركو عليها كتبقى موركه حتى كنفتحوها كما كتشوفوها هي فيها واحد السهم بحال هكا لهاد الجهه هذا. غير غندورو ديك البوطون داك فين كاين السهم غتغلاشا وغادي ترجع كما كانت. دونك هادي كتكون نورمالمون فيرمي، كنوركو عليها كتولي نورمالمون اوفير. دونك الاخوان عندي غير واحد الملاحظه فقط، جميع الدروس هادو اللي كنديرو راه كنديرو معاهم واحد ليكزومبل ديال يونيتي برو. دونك غتدخلو غير الموقع اللي هو هذا وغتدخلو الكاتيجوري، غتمشيو للكاتيجوري غتوركو على فورماسيون يونيتي برو، غيخرجوا لكم جميع لي فيديو اللي عندنا. فقط تتورك على الارتيكل اللي بغيتي، غادي تلقى لا فيديو مع واحد ديسكريبسيون صغيره على لا فيديو مع لو شيما دو كابلاج اللي كنديرو في لي فيديو اي ليكزومبل باليونيتي برو. دونك غتيليشارجيه الا بغيتي تشوفو ولا الا بغيتي تخدم به. دونك غنكملو على الدرس ديالنا. دونك كما قلنا كاين جوج ديال الانواع ديال لا ريديرجونس، اما كابلي دونك كتكون في الكابلاج بحال هكا، كتكون في الكابلاج يعني ما عندها حتى شي علاقه مع الاوتومات. كما كتلاحظوا كتكون في السورس كتقطع لنا الانرجي على الاوتومات ديالنا بحال هكا. 220 هي هادي، دونك 220 هي اللي كتدخل الاوتومات، هي السورس ديال الاوتومات. دونك كنديروا فيها لا ريديرجونس بهذا الشكل هذا. دونك اون فوا غنوركو عليها غتقطع لنا الضو على لابي اي ديالنا. دونك وما غاديش تبقى مفونكسيوني، يعني ما غاديش تخدم، وبالدورها ما غاديش تخدم دوك لي زونطري سورتي ديالها ولا بروغرامي. دونك كتكون بحال هكا، كندخلها في واحد لونطري كنعطيو لها واحد لادريساج دونك كنخدمو عليها. دونك نفس المثال السابق اللي درنا غادي نزيدو مع غير لا ريديرجونس. دونك هذا هو المثال السابق اللي درنا ديال واحد اللومب كتسينيالي افيك واحد الديماراج ديريكت ديال الموتور. دونك دابا غادي نزيدو البروغرام. دونك عندنا البروغرام برينسيبال ديالنا هو ديال الديماراج ديريكت. دونك غنزيدو واحد البروغرام اوكسيليير غنسميوه ريديرجونس. دونك ساهله. دونك اليونيتي برو تقدر دير فيه شحال من بروغرام اوكسيليير شحال ما بغيتي. دونك غنمشيو بروغرام طاش ماستر سيكسيون نديرو نوفو نديرو هذا. دونك غنمشيو اس اف سي. دونك غنسميوه ريديرجون ار يو اي اونطري. دونك وغادي نرسمو كيما العاده غادي نرسمو الكراسات ديالو. دونك نشرحوه بعدا هي الاولى عاد نمشيو بعد غنمشيو نكتبوه. دونك اون فوا كنوركو على البوطون ار اللي هي هادي غنسميوها ار. دونك اون فوا غنوركو على لو بوطون ديال لا ريديرجونس البروغرام. دونك هادي غتكون بوطون بوسوار عاديه. دونك اون فوا غنوركو على لا ريديرجونس غيدوز لنا ليطاب اكس 4 اللي غيلقى فيها فورسي لو بروغرام. دونك انيسياليزي لو بروغرام الاول غتولي فين ما كان في اي بلاصه كان اما في اكس 2 ولا في اكس 1. دونك غادي يفورسي البروغرام وغادي يردو ليطاب انيسيال اللي هي غتولي اللي هي اكس 1. دونك غير غنغولاشيو على البوطون بوسوار يعني البار ديال ار اللي هي البوطون. دونك غادي يرجع ليطاب انيسيال والبروغرام ديالنا غيوقف. دونك عاوتاني الا بغينا نعاودو السيكل من جديد نوركو على المارش. دونك صافي غيبقى خدام. اون فوا نوركو على لاري غيرجع. دونك هذا المثال ما غاديش يبان لنا بالضبط لا ريديرجونس فيه، ولكن حيت ديجا عندنا لاري. دونك انا غير بغيت نشرحو حيت غادي نحتاجوه بزاف في لي زيكزومبل الجايين ان شاء الله. حيت كما قلت لكم انا حنا بغينا نديرو دي بروجي غادي نحلو دي كاي تشارج. دونك غتكون شي حاجه براتيكمون ماشي غير تيوري. لا تيوري راه تقريبا موجوده. حنا غادي نخدمو دي كاي تشارج وغادي نديرو الكابلاج ديالهم وغادي نديرو الكرافسات ديالهم افيك دي زونطري دي سورتي اي ان شاء الله يكون خير. المهم نكملو دابا غادي نرسمو هاد الكرافسات. انا نرسمو بالزربه كما العاده ديجا راه حنا عرفنا كيفاش كنرسمو الكرافسات.
دونك اول حاجه كنبداو بها هي الرسم. نديرو ليزون ليطاب انيسيال اللي هي هادي. عندنا اكس 4 غنشوف عفوا اكس 3 الاخرى اكس 4. دونك دابا كما كتلاحظوا الاخوان زدنا واحد لونطري جديده اللي سميناها ا ار. دونك خصنا ضروري نمشيو لا كونفيغوراسيون نزيدوها في الماتيريال في لونطري ديالنا. دونك عندنا المارش ولاري غنزيدو دابا ا ار. اوكي نسدو. دونك دابا نمشيو. دونك كما كتلاحظوا عندنا جوج ديال لي بروغرام. البروغرام الاول هو ليكزامبل واحد et le programme auxiliaire اللي هو لا ريديرجونس. دونك ندخلو لهنا سيكسيون نسميوها دي 3 ايديت لادر. اوكي خرج لنا البروغرام ديال ديك ترانزيسيون. دونك نديرو كونتاكتور نورمال اوفر دوبل كليك عليه نختارو ا ار. اوكي دابا غادي ندوزو ترانزيسيون 4 تي 4 اي دي تي. اوكي دونك كيما كتلاحظوا عندنا هنا البار. دونك هذا درناه مفتوح دونك هذا خصو نديروه مسدود. دوبل كليك عليه يعني نختارو لا. دونك حد الان كلشي واضح. دابا غندوزو ليكس 4 اللي فيها تقريبا فورسي لو بروغرام. دونك هنا خصكم تنتبهوا شويه الاخوان. دونك اكسيون بعد ما درنا دوبل كليك عليها اكسيون غنسميوها سيكسيون. غنوركو على سيكسيون كلشي واضح. غنسميوها ايطاب 4 نوفو ايديت لا سيكسيون داكسيون لادر. اوكي دونك هنا الاخوان عندنا لي بلوكي في بي دي. دونك شنو هاد لي بلوكي في بي دي؟ هاد لي بلوكي في بي دي جايين مع البروغرام. دونك كيسهلوا علينا شحال من حاجه. وتقدر انت دير واحد البلوك ديالك مثلا عندك واحد ديماراج ديريكت ولا ديماراج ايطوال تريونغل كيتعاود بزاف في لي بروغرام ديالك. ماشي كل مره انت غادي تبقى تمشي وتعاود نفس الخدمه دير الشيما كامله دير الكرافسات كامل ديال داك الديماراج ايطوال تريونغل. دونك انت كتصنع واحد البلوك وكدير فيه دي زونطري سورتي وكيكون مختصر. دونك فين ما تحتاجو غادي تبقى تجبدو. دونك غادي نشوفو كيفاش ان شاء الله في الحلقات الجايه كيفاش نصاوبو لي بلوك اف بي دي. دونك حنا دابا هنا بغينا غير نديرو الفورسي لو بروغرام. دونك عندنا واحد البلوك اف بي دي سميتو انيت شار اللي هو اللي كيدير لنا الفورساج ديال البروغرام. دونك غنقلبو عليه كنوركو على سيليكسيون دو دوني كنمشيو فونكسيون اي تيب دو بلوك فونكسيون بيبليوتيك. كما كتلاحظوا الاخوان كتشوفوا في 7.0. دونك هنا الفيرسيون ديال يونيتي برو. ننتظروا شويه مع البيبليوتيك كبيره. دونك هي خرجت لنا لا بيبليوتيك وفيها بزاف كما كتلاحظوا الاخوان ديال لي بلوك. المهم حنا عندنا غرض بواحد البلوك واحد اللي هو انيت شار. دونك كنجيو لهنا قبل هاد النجمه هادي غنكتبوها انيت شار. دونك غير كتبنا غير انيت. دونك خرجوا لنا ها هو البلوك اللي غنحتاجو. دونك دوبل كليك عليه غيعطينا هنايا في البروغرام ديالنا. دونك هنا نشرحوا لي بروش اللي فيه. دونك عندنا او ان شارت انت اونطري انت سورتي هاد ان او ما غاديش نحتاجوها. المهم غنشوفوا كيفاش حنا غنديروا ليه الكابلاج ديالو بحال. دونك عادي. دونك غنجيو لهنا على حساب الليزون. دونك انا غنختار اما كونيكسيون بوليني يعني غير ايطاب بار ايطاب ولا غتختار هادي اللي تقدر دير لك نيشان الخط. دونك غندوزو خط في او ان لونطري و انيت اونطري حتى غندوزو ليها خط. دونك بحال هاد الشكل هذا. اي غادي نجيو غنوريكو غنمشيو لشارت ريف. شارت ريف دوبل كليك عليها ان كليك بعدا عفوا عليها غيخرج لك جوج ديال المربعات صغار عليها. غندوبل كليك عليه غتخرج لنا واحد المربع بحال هكا. غنمشيو هاد ثلاثه النقيطات هنا كما كتلاحظوا الاخوان كيعطينا لي بروغرام اللي عندنا. لي بروغرام
اللي كاينين كما كتلاحظوا كاين اكزومبل يا اري ايرجونس. دونك ها هو ليكزومبل اي لاري ديرجونس لي بروغرام اللي عندنا هنا. كنختاروا البروغرام اللي بغينا نديروا ليه الفورساج. دونك حنا البروغرام اللي بغينا نديروا ليه الفورساج هو البروغرام برينسيبال. دونك غادي نمشيو غنديروا وعندنا البروغرام برينسيبال هو اكزومبل واحد. دونك دوبل كليك عليه اي صافي سالينا دابا البروغرام ديالنا. دونك دابا نتيستيو نشوفو ناناليزيو نشوفو واش عندنا شي ايرور ولا ما عندناش. دونك ما عندنا حتى شي ايرور. جي جينيري توت لو بروغرام وي. دونك سالينا اخوان دابا غادي نجربو واش داك البروغرام اللي درنا خدام 100%. دونك كيما العاده مود سيمولاسيون كونيكتي نديشارجيو لو بروغرام في لوطومات فيرتويال ديالنا. دونك لوطومات كونيكتي دو بيت فورسي. دونك بلاتي ترونسفيري ران. دونك الاخوان كما كتلاحظوا بلاتي سد هاد لي فونيتر اللي ما عندنا ما نديرو بهم. دونك جوج ديال لي فونيتر اللي عندنا البروغرام برينسيبال اللي هو هذا اي البروغرام ديال لا ريديرجونس. كما كتلاحظوا جا وقف عند ليطاب انيسيال. دونك دابا حتى غنخدموا البروغرام عاد غينتقلنا ليطاب الثانيه. دونك نمشيو ليطاب انيسيال في عفوا الترانزيسيون الاولى في ليطاب عفوا في الترانزيسيون الاولى في البروغرام برينسيبال. دوبل كليك عليها ايديتي مارش. دونك هو دازنا ليطاب الاولى. دونك نديفورسيوها. دونك لا قدر الله دابا وقع شي حاجه دونك وركنا على لا ريديرجونس خص البروغرام يرجع بوحدو ليطاب انيسيال. دونك غنمشيو حنا لا ريديرجونس ديالنا ايديتي. دونك لا ريديرجونس ديالنا هي هادي. حنا دابا غنفورسيوها في لو 1 ونشوفو واش البروغرام برينسيبال ديالنا هذا واش غيرجع ليطاب انيسيال ولا ما يرجعش. دونك فورسيوها في لو 1. دونك كما كتلاحظوا الاخوان ها هو تفورسا في لو 1. دونك ها هو بقى كما كتشوفوا جا هنا في البروغرام ديال لا ريديرجونس جا ليطاب اكس 4 اي لقى في ليطاب اكس 4 فورسي لو بروغرام كما كتلاحظوا هنا. دونك هو فورسا البروغرام اللي عطيناه حنا عطيناه البروغرام هذا هو اللي غادي يفورسي. دونك غندي فورسيو هادي اي غيرجع البروغرام كما كان عادي. دونك ودابا الا بغينا نكملو عادي غادي نكملو. دونك غنديرو مارش ها هو رجع للمارش. غنوركو على لاري خص يعاود البروغرام برينسيبال من جديد. دونك لاري دونك ها هو رجع. دونك هادشي اللي عندنا في الدرس هذا. المهم هاد لا ريديرجونس شي حاجه راه مهمه. داكشي علاش سبقتها هي الاولى حيت غادي نحتاجوها بزاف ديال لي بروجي جايين ان شاء الله ودي بروغرام غادي يكونوا كومبلكس شويه ومعقدين على هذا. المهم اي استفسار الاخوان مرجو الدخول الباج فيسبوك ديالنا اللي هي facebook.com/cour ولا غتمشيو نيشان لو سيت ويب ديالنا في لي كومونتير ديال كل فيديو تقدر دير السؤال اللي عندك ولا شي حاجه ما فهمتيهاش. دونك غتجي لي كومونتير هنا لتحت. دونك هنا غدير الكومونتير ديالك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.